reducir la desigualdad en España se llaman permisos por crianza de carácter universal y por un importe de 200 euros mensuales. Esta es la herramienta que atribuyen los países que reducen la desigualdad en mayor medida y que nosotros vamos a seguir trabajando por ella. Seguimos incumpliendo la directiva 1158, 2019-1158, que tiene que ver con los permisos retribuidos. Esto no lo está cumpliendo nuestro país. Fíjese, antes de la convocatoria electoral de Pedro Sánchez y ampliamos los permisos sin retribuir. Por tanto, España sigue incumpliendo esta directiva. Nosotras somos claras, queremos ampliar los permisos por nacimiento a 20 semanas, pero además queremos, para cumplir la directiva, que al menos 4 de esas semanas sean de carácter retribuido. El artículo 37 del Estatuto de los Trabajadores tiene un sinfín de permisos, pero claro, no son retribuidos y esto es lo que está dificultando realmente que tengamos un elemento de centralidad, que es el tiempo de trabajo. He dicho que es la legislatura del tiempo, el tiempo de vida. Necesitamos reducir la jornada laboral, trabajar menos. Hay productividad que tiene que ser repartida para ello, pero también los permisos para vivir mejor. السلام عليكم الإخوان. كيف ما سمعتوا هذا تصريح ديال السيدة يولاندا دياس اللي هي نائبة الرئيس بيدرو سانشيز وكذلك زعيمة حزب سومار المشارك في الحكومة الائتلافية. الإخوان، قبل ما ندخلوا التفاصيل لا نحتاج نوصيكم اللايكات والبارطاج اللي تعم الفائدة. سمحوا لي الإخوان، راه شوية عيان. دابا الإخوان غادي نحاولوا ما أمكن نشوفوا شنو قالت النائبة الثانية لرئيس الحكومة بيدرو سانشيز، وكذلك هي وزيرة العمل، وكذلك هي زعيمة حزب سومار المشارك في الائتلاف الحكومي. السيدة يولاندا دياس قالت أنها تأمل أن تبدأ التفاوض بشأن الميزانية العامة للدولة ديال 2025 هذا الصيف هذا. يعني ما كرهتش أن الحكومة تبدأ في النقاش حول الميزانية ديال 2025 في هذا الصيف هذا، يعني ابتداء من خونيو. وكذلك قالت بأنها ستفكر في إدراج هذه البريستاسيون بور كريانسا اللي هضرنا عليها، يعني مساعدة لكل طفل 200 الأورو حتى يوصل للسن ديال 18 سنة. وقالت خصها الدرجة في البيدجي أو في الميزانية ديال 2025 واللي غادي يبداو كما قلنا النقاش عليها هذا الصيف هذا، ابتداء من هذا الصيف هذا. وزادت الإخوان كملت وقالت أن أغلب دول ديال الاتحاد الأوروبي كتعطي هذه المساعدات هذه اللي كتوصل لجميع الأطفال بغض النظر على الدخل ديال الآباء ديالهم. وهذا هو الجديد الإخوان، هذا هو الجديد في هذه القضية هذه. يعني كيف ما كان الأب الدخل ديالو غادي تسمى هذه المساعدة كتعطى للطفل حتى يوصل 18 سنة. علاش الإخوان؟ قال لك سيدي لأنها باغية تكافح الفقر ديال الأطفال، أو ما يعرفوا بإسبانيا بوبريسا انفانتيل. يعني هذا الاقتراح ديالها ديال السيدة يولاندا دياس يعني جاء بعد ما شافت بأن يعني الدول ديال الاتحاد الأوروبي، خصوصا الدول العظمى في الاتحاد الأوروبي، كدير هذه القضية هذه الأطفال كمساعدة لهم حتى يوصلوا من سن 18 باش يبقاو واحد الاستقلالية على الآباء ديالهم. إذن الإخوان كذلك كاينه بزاف ديال القضية هضرت عليها ماشي غير هذه، ونشرح لكم مزيان واحد القضية. كيف ما كتعرفوا في اسبانيا كاينه ايودا بارا لانفانسيا، كاينه ديدكسيون دي فاميليا نوميروسا، بزاف ديال المساعدات كيعطوهم للاطفال. لكن الى حنا نسبقوا الاحداث ونقولوا بانها يعني الحكومه صادقت على هذه القضيه ودازت في البرلمان وخرجت في جريده رسميه وخرجت الى حيز التنفيذ. هاد القضيه ديال بريستاسيون اخوه كارغو اللي كانت قديمه وايودا بارا لانفانسيا وزيد عليها ديدكسيون دي فاميليا نوميروسا وبزاف ديال المساعدات ديال الاطفال ما تبقاش، غتولي غير هاد المساعده هذه فقط، يعني مساعده الاطفال شامله. يعني
أي طفل ياخد 200 الأورو ديالو شهريا كمساعدة للأطفال باش تهلاو في الوليدات ديالنا، يعيشوا حياة زوينة، يشريو الكتب ديالهم، المسائل ديالهم ديال المدرسة، إلا ما عندهم شي بيكا يمشيو بها للجامعة مثلا حتى سن 18 سنة. ولكن ديك المساعدات الأخرين أديوس، لأن هذا هو الاقتراح، وعاد غادي يتناقش، وعاد ربما يعني تصدق عليه الحكومة، ربما ترفضه، لأنه الإخوان باش نكونوا معكم واضحين خص يقولوا المصدر ديال هاد الفلوس هادو منين غادي يجيو، لأن خصهم يحدوا واش لا سيغوريتا سوسيال، واش هادي تجيهم شي مساعدات أوروبية إلى ما غير، لأن هذا بيجي كبير وكبير بزاف، خصوصا أنها غادي تكون شاملة، يعني بلا ما نشوفوا الدخل ديال الأسرة، يعني ديال الأبوين. كذلك الإخوان من بين الاقتراحات اللي قالتها السيدة يولاندا دياس أنه ديك الإجازة ديال الأبوة ولا اش كيقولوا لا باخا دي باترنيداد ولا باخا دي ماترنيداد، كيف ما كتعرفوا جميع الإخوان كانت في حدود 16 أسبوع، باغية تردها 20 أسبوع، يعني ان بيس دي 4 ميسيس غادي تولي 5 ميسيس، يعني هذه مؤدى عليها. أي واحد اللي كتزادلو شي زيادة كيطلب هاد البيرميسو ديال باخا دي باترنيداد أولا الأم دي ماترنيداد، وكيرتاح مع راساتو 4 أشهر، يمكن لك تقسمها، يمكن لك تاخدها ديريكتامنتي. وكذلك الإخوان كيف ما كتعرفوا جميع هادشي هذا راه كان كاين الإجازة ديال الأبوة ديال 8 أسابيع، هذا راه كاين، يعني أي واحد كان من حقه دورانتي 8 años حتى يوصل الطفل 8 سنين ياخد فوقاش ما بغى 8 ديال الأسابيع، ولكن ماشي مخلص عليها، يعني بغى يستمتع ديال الاستمتاع مع الأطفال ديالو، كيمشي كياخد هاد 8 أسابيع حتى يوصل الطفل 8 سنين باش يرتاح مع راساته، ولكن ليس مؤدى عليها. لكن السيدة يولاندا دياس في هاد التصريح ديالها قالت اودي داك 8 الأسابيع ديال الاستمتاع مع الأطفال ديالنا حتى يوصلوا 8 سنين غادي ترجع النص ديالها مؤدى عليه، يعني 4 سيمانات من هاد 8 ديال الأسابيع مؤدى عليها، يعني غادي تخلص فيها. إذا هادشي اللي كاين الإخوان، وهذه هي خلاصة اللي قالته يولاندا دياس، وكيبقى مجرد اقتراح، خصو تفاوض، خصو المصدر ديال الفلوس اللي غادي يجيو عاد يخرج الى حيز التنفيذ. اذا لحد الساعه ما كاين والو، كاين اقتراح، كاين انها تريد ادخالها في بريسوبوستو جينيرال ديال استادو ديال 2025، ولكن باقي ما درنا طاجين ما يتحرك كما كيقولوا، حنا كنقولوا لكم غير الخبر. عندك شي واحد يجي عندي غدا يقول لي شبر لي اخويا طريق السيده باش نمشي نشوف هادشي هذا فين في الصالو تاع، مازال ما كاين والو، يلاه مجرد اقتراح غادي تقترحوا على الشريك ديالها في الحكومه اللي هو السيد بيدرو سانشيز والحزب ديالو حزب العمال الاشتراكي، ومن بعد غادي يشوفوا الصيغه اللي غادي يديروها باش تخرج الى حيز الوجود. قلنا لكم راه ما يمكنش تبقى كومباتيبلي مع ايودا بارا لانفانسيا او لا مع ديديكسيون دي فاميليا نوروسا، يعني هذيك المساعدات ديال الاطفال كامله تكانسيلا وترجع في حاله ما اذا وافقوا على هادشي هذا وداز في البرلمان وخرج في الجريده الرسميه الى ما غير ذلك. اذا يا اخواني الاعزاء كنشكركم على الاهتمام ديالكم، كنشكركم على الدعم المتواصل لهذه القناه المتواضعه، وفضلا بس امرا كاين على اللايكات والبارطاج اللي تعم الفائده، خصوصا اذا كنتم كتشوفوا المحتوى يستحق ذلك. وسمحوا لي يا اخوان اخوكم رحموني كوستي باو، تحياتي لكم.